بس ما توقع. احنا توقعنا يكون مطر رشات، بس مش سيول يا جماعة الخير، مش هيك، مش هيك. لا اله الا الله، مش هيك، لا اله الا الله. اللهم اني سخرت هذا اليوم هيك يصير.